هو هاذ الميدان هذا؟ احنا عندنا في المغرب واحد الحاجة سميتها البيسري، وهاذ البيسري في الغالب كيكونوا فيه السواسة ومساكن هاذوك السواسة في الحقيقة يعني ما تعرفهومش حتى كيفاش عايشين، لأنه تيبدا الخدمة مع 7 الصباح تيسالي مع 11 ديال الليل، ويلا سولتيه آش تيربح كتلقاه كيربح في المشطة ريال 2 دريال، كيربح في الخبزة ريال، كيربح، كيف غيدير هاذ الريال هذا يعيش به، تيصبروا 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 وتيقدموا خدمة للمجتمع. ونقول لكم أنتما ربما تتعرفوا ولا ما تتعرفوش أن كاين واحد العدد فيهم اللي تيوكلوا أسر، أنا البيسري ديالي دابا ما بقاش بيسري بالمناسبة، صافي راه المحل ديالو ولى كيبيع، لا بصلة لا جوج، ولى كيبيع الحوايج ديال الموضة ديال العيالات اللي لو كان ما كانوش تمايا ما كاين حتى مشكل العيالات غيبقاو لابسين حوايجهم il y a pas de problème وكانوا فيه عايشين 4 الخوت، 4 الخوت، وكتعرفوا كيوليو بحال أفراد الأسرة أصدقاء ديالك كتمشي لعندهم تجي لعندهم تهضر معهم ولادك إلى آخره، فهمتيني ولا لا، حتى اكتشفت واحد النهار واحد الأسرة فقيرة جيراننا ساكنين في واحد باهم مات رحمه الله كان موظف بسيط في التعليم، يعني تيعيش من داك الشي اللي يعني كيساندوه به في الداخلية، ملي كتبقى الماكلة كيدي شوية للأسرة ديالو، ملي كيجي الصيف ما عندوش ما يوكل ولادو، داك الشي اللي كان كياخذ كيتخلص شي 600 درهم ولا شي حاجة في الشهر، هداك البيسري هو اللي تيعيشهم، تيقول لي السي عبد الإله آش غندير تنعطيهم الخبز وتنعطيهم الزبدة وتنعطيهم الحليب وتنعطيهم أتاي وتنعطيهم السكر وتنعطيهم الزيت ديك الأشياء الضرورية هو اللي كيعطيهم، وما تيهضرش معهم عارفهم ما عندهمش. هاذ الدور الاجتماعي بلا ما نتكلموا على الكريدي اللي كلشي الناس كانوا كيكريديو عندو فهمتيني، لا حتى أنا كنت كنكريدي عندو، وبزاف الناس كياكلوه، أنا ما كنتش كناكل، فهمتيني، ما نعرف واش هو كان كياكلني ولا بد شي شوية، فهمتيني ولا لا، جوج كانوا قدامي، جوج كانوا قدامي، واحد ولا ماشي ولا هو اللي كيبيع الحوايج ديال الموضة، واحد خرجوا ذاك الربعة خرجوا، وواحد ولا كيبيع داك الشي ديال الإلكترونيات. شنو هو السبب ديال هاذ الشي؟ Les supermarchés. Bon واش حنايا غنكونوا ضد les supermarchés؟ لا، حتى هما عندهم الحق يبيعوا ويشريو، ولكن كان خاصنا ناخذو الاحتياط أنه ما يكونوش les supermarchés في وسط المدن، لأن هاذ الشريحة هاذي اللي كانت كتقوم بهاذ الدور هذا، هذه شريحة مهمة وكانت كتعيش هي وكتعيش الناس في البلاد ديالها، كاين تما الوالدين وكاين الدراري الصغار وكاين الأسرة وكاين اللي مزوج تما تيمشي عند مراتو مرة في العام ولا جوج فهمتيني ولا لا، وتيعيشوهم، هاذو صافي دابا هاذ القضية هاذي انقطعت إلا إيلا كان عندهم شي ثروة حقوها، المهم علاش؟ لأنه les supermarchés بطبيعة الحال ملي كيولي الاختيار عند المواطن باش يدخل وكذا إلى آخره ويلقى داك الشي مقاد ها الحليب ها دانون ها je sais plus trop quoi كل حاجة في بلاصتها، ولا كيمشي كينجذب وكاين كيلقى عندهم أشياء اللي ما تيمكنلوش يلقاها عند البيسرية، وربما حتى هما كانوا كيعملوا بعض الأخطاء. لو كان هاد الناس هاد البيسرية و je pense que ce n'est pas trop tard كانوا كيدخلوا ديك الساعات كيدخلوا للأحزاب السياسية والنقابات وكيتنظموا غاديين ملي تبدا الظاهرة يبدا لا وهاد les supermarchés وهاد الشيء بزاف منهم عندهم ارتباط بالخارج، وهادوك اللي عندهم ارتباط بالخارج ils s'en foutent انت تكون بيسري ولا كتقدم خدمة اجتماعية ولا أي شيء ils s'en foutent de toi، انت دبر راسك. هو تيشوف بلي انت عندك الفلوس كيمشي كيبدا يدير les هما بحال الروطالة. البيسري عنده فم واحد كياكل به، الروطالة عندها 70,000 ventouses باش تسف كلشي داك الشيء اللي كاين، واخا الروطالة عندها غير فم واحد ولكن تقتلوا.